السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل بلوزة صيفي بخيط قطن جولد. البلوزة اللي احنا هنعملها النهاردة هي بلوزة فيليه. يعني ايه فيليه؟ يعني هنستخدم غرزتين اللي هي العمود والسلسلة، عمود وسلسلة. وعندي هنا في الرقبة اشتغلنا غرزة الحشو زي ما احنا شايفين كده قدامنا. عندي هنا الفراغ اللي كونته السلسلة وعمود. يعني الشغل كله في البلوزة هو عبارة عن عواميد وسلاسل، عواميد وسلاسل عشان تدينا الشكل اللي قدامنا ده اللي هي الورود. وعندي هنا المكعبات اللي موجودة على الصدر سواء فوق أو تحت. والبلوزة اللي احنا عملناها النهاردة هي لمقاس لارج. الأدوات اللي احنا استخدمناها، استخدمت خيط ليزا قطن جولد، ليزا قطن جولد شاليتين وشوية. يعني استخدمت شاليتين واستخدمت حاجة بسيطة من الشلة التالتة. واستخدمت إبرة 2.5 في جسم البلوزة، واستخدمت إبرة رقم 2 في غرز الحشو اللي حوالين الرقبة وحوالين فتحة الدراع. والمتر مهم جدا معانا للقياس. وده شكل البلوزة زي ما احنا شايفين. واللي أول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزر الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات. أنا دلوقتي هعمل سلاسل على نص دوران الصدر، وقلنا إن البلوزة قصيرة فهنشتغل على دوران الصدر، لو البلوزة طويلة يبقى هنشتغل على دوران الجناب. فالبلوزة عندنا قطعتين، قطعة أمامية وقطعة خلفية، فهشتغل النص الأمامي. هشتغل 118 سلسلة زائد عمود يبقى 119. 1 2 3 4 5 6 7 8. أكمل وأرجع لكم. أنا كده اشتغلت 118 سلسلة وبفردها بالطريقة دي. 1 2 3. بعد كده بقيسها بالمنظور زي ما احنا شايفين كده. ادتني من 51 ل 52 سنتي، من 51 ل 52 سنتي. بعد كده هرتفع 1 2 3 4، 3 سلاسل بمثابة عمود والسلسلة اللي تحت العمود. بعد كده عندي في الغرزة 118 هشتغل عمود فوق كل سلسلة، يبقى في النهاية عندي 119 عمود. أكمل وأرجع لكم. أنا كده خلصت العواميد وبنقيس بالمزورة تديني نفس الرقم من 51 ل 52. بنعد الغرز بتاعتنا هيطلعوا 119 عمود. بعد كده ارتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، والف الشغل واسيب غرزة واروح للي بعدها اشتغل عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها واشتغل عمود. عدد السطور هتشتغلي من 4 سطور ل6 سطور، لو عمود سلسلة عمود. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا 4 سطور. الطول في ايديكي، عايزة تعملي 6 سطور او 8 سطور طبعا ده بيرجع لك. هنشتغل عمود فوق كل عمود وسلسلة فوق كل سلسلة. انا كده اشتغلت عمود سلسلة، بعد كده عمود فوق العمود سلسلة، عمود فوق العمود، بعد كده سلسلة واسيب غرزة واروح لتالت سلسلة من سلاسل الارتفاع واشتغل عمود بالشكل ده. بعد كده ارتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة والف الشغل واشتغل عمود فوق العمود، بعد كده سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها فوق العمود واشتغل عمود. انا كده سبت فراغين. بعد كده هشتغل عمود في الفراغ.
وعمود فوق العمود، عمود في الفراغ وعمود فوق العمود بالشكل ده. واكرر، اسيب فراغين واشتغل فراغين، سلسلة واسيب فراغ واشتغل عمود، سلسلة واسيب فراغ واشتغل عمود. بعد كده اشتغل عمود في الفراغ، عمود فوق العمود، عمود في الفراغ، عمود فوق العمود بالشكل ده. اكمل وارجع لكم. انا كده اشتغلت 7 وحدات، 1 2 3 4 5 6 7. بعد ال7 وحدات هسيب 3 فراغات مش فراغين 2. هنشوف مع بعض. سلسلة واسيب فراغ واشتغل عمود، سلسلة واسيب فراغ واشتغل عمود، سلسلة واسيب فراغ واشتغل عمود. ده كده نص البلوزة. هاجي هنا في الفراغ اللي في النص اللي بيفصل بين الجزء ده والجزء التاني، واشتغل نفس الخطوات اللي اشتغلناها في الجزء الاولاني. هشتغل عمود في الفراغ وعمود فوق العمود، عمود في الفراغ وعمود فوق العمود، واسيب فراغين واشتغل فراغين، واسيب فراغين واشتغل فراغين لنهاية السطر. انا كده اشتغلت ال7 وحدات، 1 2 3 4 5 6 7، نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في النص الاولاني. 1 2 3 4 5 6 7. انا عندي هنا السطر الاول، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس. هنكرر السطر رقم 6. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا كررنا السطر رقم 6. يبقى السطر رقم 6 و7 نفس الخطوات، عمود فوق كل عمود وفراغ فوق كل فراغ. السطر الثامن هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، وهشتغل عمود فوق العمود، بعد كده سلسلة، واشتغل عمود فوق العمود، سلسلة، واسيب غرزة واروح للي بعدها اشتغل عمود، سلسلة، واسيب غرزة واروح للي بعدها واشتغل عمود. انا عندي هنا في السطر السادس والسابع سبت فراغين، السطر الثامن والتاسع هسيب 4 فراغات، 1 2 3 4. وعندي هنا في الفراغات هشتغل عواميد. طبعا الموضوع سهل، هاجي هنا في الفراغ واشتغل عمود، هي مسألة تبديل، يعني فوق العواميد فراغات وفوق الفراغات عواميد. اشتغل عمود فوق العمود وعمود في الفراغ، عمود فوق العمود بالشكل ده. بعد كده سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود. عندي فراغين هشتغل عمود في كل فراغ، عمود فوق العمود وعمود في الفراغ، عمود فوق العمود بالشكل ده. هشتغل السطر رقم 8 و9 بنفس الخطوات. الفراغات هشتغل فيها عواميد، والعواميد هشتغل فوقيها فراغات. وعندي هنا في الجزء اللي في النص نفس الكلام، هشتغل في الفراغ، في كل فراغ هشتغل عمود، وفوق كل عمود هشتغل عمود. زي ما احنا شايفين ده كده السطر رقم 8. ده كده النص الامامي. السطر التاسع نفس الخطوات. زي ما احنا شايفين كده
احنا كررنا السطر التاسع بنفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في السطر رقم 8. طيب السطر رقم 10 و11 هو تكرار للسطر رقم 6 و7. 6 و7 يبقى 6 هيبقى السطر رقم 10 و7 هيبقى السطر رقم 11. زي ما احنا شايفين كده السطر الاول التاني التالت الرابع الخامس، عندي السادس والسابع زي بعض، عندي الثامن والتاسع زي بعض، عندي العاشر والحداشر هو تكرار للسطر 6 و7. بعد كده هنشتغل من 4 سطور ل6 سطور عمود وسلسلة، نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في السطر التاني والتالت والرابع والخامس. هكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا هنشتغل الوردة. انا عندي هنا الغرزة اللي في النص او الفراغ اللي في النص ده الخط الفاصل اللي بين الجزء ده والجزء ده، يعني الجزء ده مراية للجزء ده. ازاي؟ انا عندي هنا لما بوصل للجزء ده اللي هو الفراغ اللي في النص هلاحظ ان نفس الخطوات بشتغلها بس بالعكس. يعني زي ما احنا شايفين كده عندي هنا 5 عواميد، بعد الفراغ الخمس عواميد عندي هنا 8 فراغات، 1 2 3 4 5 6 7 8. عندي هنا بعد الخمس عواميد 8 فراغات، 1 2 3 4 5 6 7 8، يعني نفس الخطوات بس بالعكس بالشكل ده. عندي هنا 7 عواميد، في هنا 7 عواميد قبل ال8 فراغات، انا عندي هنا 7 عواميد بعد ال8 فراغات، 1 2 3 4 5 6 7، 1 2 3 4 5 6 7. عندي هنا فراغين قبل ال7 عواميد، عندي هنا الفراغين بعد ال7 عواميد، بعد كده 5 عواميد، بعد كده عندي هنا قبل الفراغين 5 عواميد، ال5 عواميد قبلهم فراغ، عندي هنا ال5 عواميد بعدهم فراغ، الفراغ بعده 5 عواميد، عندي هنا الفراغ قبله 5 عواميد. بعد كده عندي كام فراغ؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9، 9 فراغات في بداية الشغل، عندي هنا 9 فراغات في نهاية الشغل. أنا بس بشرح لكم إن الخط الفاصل اللي هو الفراغ اللي في النص هو زي المراية، الجزء ده بيساوي الجزء ده. هنوضح واحنا بنشتغل. زي ما قلت لكم احنا كررنا السطر السادس والسابع مكان السطر العاشر وال11. بعد كده اشتغلنا 4 سطور عمود سلسلة، 1 2 3 4. طبعا الطول في ايديكي، عايزة تزودي عدد الفراغات طبعا ده بيرجع لك. دلوقتي هنبتدي نشتغل الوردات. زي ما قلت لكم احنا هنبتدي ب9 فراغات. انا اشتغلت 3 سلاسل وسلسلة مسافة، بعد كده هشتغل عمود كده اول فراغ، التاني، هكمل 9 فراغات. احنا دلوقتي اشتغلنا 9 فراغات، بعد كده هنشتغل 5 عواميد، عمود فوق كل غرزة كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، بعد كده 5 عواميد كده، العمود التاني التالت الرابع الخامس. عندي فراغ واحد بس، يبقى هعمل سلسلة واسيب غرزة واروح للعمود واشتغل عمود، بعد كده العمود التاني التالت الرابع الخامس. بعد كده فراغين، سلسلة واسيب فراغ واروح للعمود اشتغل عمود، بعد كده سلسلة واروح للعمود واشتغل عمود، يبقى كده انا اشتغلت فراغين. بعد كده اشتغل 7 عواميد كده، اول عمود التاني التالت الرابع الخامس السادس السابع، عمود فوق كل غرزة، عمود فوق كل غرزة. بعد كده
1 2 3 4 5 6 7 8 8 فراغات سلسلة، واسيب فراغ، سلسلة، الفراغ التاني، سلسلة، الفراغ التالت، سلسلة، الفراغ الرابع، سلسلة، الفراغ رقم 5، سلسلة، الفراغ رقم 6، سلسلة، الفراغ رقم 7، سلسلة، الفراغ رقم 8. كده 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد كده 5 عواميد. ادي كده اول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. بعد كده الفراغ اللي في النص اللي هو بيفصل بين الجزئين. بعد كده ارجع اشتغل 5 عواميد، بعد كده 8 فراغات، بعد كده 7 عواميد، بعد كده فراغين، بعد كده 5 عواميد، بعد كده فراغ، بعد كده 5 عواميد، بعد كده 9 فراغات. سهلة وبسيطة. انا كده خلصت السطر، وزي ما بدأت ب9 فراغات نهيت برضو ب9 فراغات. السطر اللي بعد كده انا كده ارتفعت 4 سلاسل، هشتغل 8 فراغات، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، وهكذا. هنشتغل 8 فراغات. انا كده اشتغلت 7 فراغات، هشتغل الفراغ رقم 8، هشتغل 15 عمود في الجزء ده. عندي هنا 5 عواميد في فراغ قبله و5 عواميد في فراغ بعده. الجزء ده هشتغل عمود فوق كل غرزة. كده اول غرزة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، التامنة، تسعة، رقم 10، 11، 12، 13، 14، 15 بالشكل ده. بعد كده فراغين، وهنشتغل 7 عواميد. يبقى بعد ال15 عمود اشتغلت فراغين واشتغلت 7 عواميد. بعد كده هنشتغل 3 فراغات. انا كده اشتغلت 3 فراغات واشتغلت 3 عواميد. دلوقتي هنشتغل فراغين. كده 1 2. عندي الجزء ده برضو هنشتغل 15 عمود زي ما احنا اشتغلنا في الجزء ده بالشكل ده. فاحنا هنشتغل 15 عمود من اول الفراغ اللي قبل ال5 عواميد لحد الفراغ اللي بعد ال5 عواميد. بعد ما اشتغلت ال15 عمود هنكرر بس بالعكس. بعد ال15 عمود هنعمل فراغين، وبعد الفراغين هنعمل 3 عواميد. بعد ال3 عواميد هنشتغل 3 فراغات. بعد ال3 فراغات هنشتغل 7 عواميد. بعد ال7 عواميد هنشتغل فراغين. بعد الفراغين هنشتغل 15 عمود. وبعد ال15 عمود هنحدد 8 فراغات. يبقى البداية زي النهاية زي ما احنا شايفين كده. بعد ما خلصنا السطر هنشتغل برضو 8 فراغات، وهنشتغل فوق ال15 عمود 15 عمود. احنا كده في السطر رقم 18. انا كده حددت 8 فراغات، بعد كده 15 عمود، بعد كده 3 فراغات. بعد كده هنشتغل 7 عواميد.
7 عواميد، فوق كل غرزة عمود. زي ما احنا شايفين كده اشتغلنا 7 عواميد. بعد كده فراغ واحد بس، وهنشتغل عمود في الفراغ وعمود فوق العمود. بعد كده 3 فراغات، كده اول فراغ، التاني، التالت. بعد كده هنشتغل عمود فوق كل غرزة، عمود فوق كل عمود. انا كده اشتغلت ال15 عمود. بعد ال15 عمود نفس الخطوات، هنشتغل 3 فراغات بعد ال15 عمود، يبقى قبل وبعد ال15 عمود في 3 فراغات. بعد كده هنشتغل 3 عواميد، بعد كده فراغ، بعد كده 7 عواميد، بعد كده 3 فراغات، بعد كده 15 عمود، وفي نهاية السطر هيبقى عندي 8 فراغات. ده كده السطر ال18. احنا كده خلصنا السطر رقم 18. السطر رقم 19 هنرتفع 1 2 3 4 سلاسل ونلف الشغل، وهنشتغل عمود فوق العمود، بعد كده سلسلة، عمود فوق العمود. هنشتغل 6 فراغات. انا كده اشتغلت 6 فراغات، 1 2 3 4 5 6، بعد كده 5 عواميد. ده كده اول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. بعد كده فراغ واحد بس. بعد كده 5 عواميد، كده العمود التاني، التالت، الرابع، الخامس. بعد كده فراغ، بسيب غرزة واروح للتانية واشتغل عمود. كده العمود التاني هنشتغل 5 عواميد برضو. كده العمود التالت، الرابع، الخامس، وهنشتغل فراغ تاني، هنسيب غرزة ونروح للبعدها ونشتغل عمود، وهنشتغل 5 عواميد. كده اول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. بعد كده 4 فراغات، هنشتغل 4 فراغات. انا كده اشتغلت 4 فراغات. بعد كده 3 عواميد، كده اول عمود، التاني، التالت. بعد كده فراغين، كده 1 2. بعد كده 5 عواميد، كده اول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. بعد كده فراغ واحد، اسيب غرزة واروح التانية واشتغل 5 عواميد. كده اول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. بعد كده فراغ، اسيب غرزة واروح للي بعدها. انا كده وصلت للخط الفاصل. انا عندي هنا الخط الفاصل، وقلنا ان الخط ده عامل زي المراية، بنشتغل نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في بداية السطر بس بالعكس. يعني عندي هنا 5 عواميد، هشتغل 5 عواميد طبعا مع العمود اللي احنا اشتغلناه. يبقى بعد الفراغ 5 عواميد، بعد ال5 عواميد فراغ، بعد الفراغ 5 عواميد، بعد ال5 عواميد فراغين، وهكذا لنهاية السطر. يبقى هننهي ب6 فراغات زي ما بدأنا.
انا كده خلصت السطر رقم 19. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. السطر رقم 20 هنشتغل 5 فراغات وبعد كده 9 عواميد. 5 فراغات 9 عواميد. البداية 4 سلاسل. 1 2 3 4. بعد كده عمود فوق العمود، سلسلة وعمود فوق العمود، سلسلة وعمود فوق العمود. هنشتغل 5 فراغات. انا كده اشتغلت 5 فراغات. 1 2 3 4 5 و9 عواميد. بعد كده 5 فراغات. السلسلة بنسيب تحتها غرزة والعمود فوق العمود، سلسلة بنسيب تحتها غرزة والعمود فوق العمود، سلسلة وبنسيب تحتها غرزة وعمود فوق العمود. كده 3 فراغات. الفراغ الرابع، الفراغ الخامس. بعد كده بنشتغل 9 عواميد من ضمنهم العمود ده. كده العمود التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع. بعد كده فراغين، سلسلة وبنسيب تحتها غرزة وعمود فوق العمود، سلسلة بنسيب تحتها غرزة وعمود فوق العمود. وهنشتغل 3 عواميد، العمود الأول، التاني، التالت. بعد كده فراغين وقلنا السلسلة تحتها غرزة، سيب غرزة وعمود فوق العمود، سلسلة وبنسيب غرزة وعمود فوق العمود. بعد كده بنشتغل 9 عواميد. كده العمود الأول، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع. بعد كده 5 فراغات. بعد كده 9 عواميد. انا كده اشتغلت ال9 عواميد. اللي بعد ال9 عواميد زي ما احنا شايفين كده هنشتغل فراغين، هنشتغل فراغين. انا عندي هنا الخط الفاصل، فهنلاحظ ان قبل الماركر في فراغين وبعد الماركر في فراغين، وقبل الماركر في 9 عواميد وبعد الماركر في 9 عواميد. فهنشتغل بنفس النمط. يبقى بعد ال9 عواميد عندي فراغين، بعد الفراغين هنشتغل 3 عواميد، بعد ال3 عواميد فراغين، بعد الفراغين هنشتغل 9 عواميد، بعد ال9 عواميد هنشتغل 5 فراغات، بعد ال5 فراغات 9 عواميد، بعد ال9 عواميد 5 فراغات. انا عندي مجموع العواميد الغرز مجموع الغرز بالكامل 119 غرزة. 119 غرزة. عندي عدد الفراغات 59 فراغ. 59 فراغ. ففي كل سطر المفروض يبقى عدد الغرز ثابت معايا 119 غرزة. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا السطر رقم 20. دلوقتي هنبتدي مع بعض السطر رقم 21. انا اشتغلت 4 سلاسل. بعد كده عمود. هنشتغل كام فراغ؟ هنشتغل 5 فراغات. عمود، سلسلة، عمود. انا كده اشتغلت 5 فراغات. 1 2 3 4 5. بعد كده هنشتغل عمود فوق كل غرزة. كده اول غرزة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، رقم 6، 7، 8، 9. بعد كده فراغين، اول فراغ، التاني،
بعد كده هشتغل عمود في الفراغ وعمود فوق العمود، بعد كده فراغين، وهنشتغل عمود فوق كل غرزة بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده انا اشتغلت عمود فوق كل عمود، بعد كده فراغ واحد، بعد كده اشتغل عمود في السلسلة وعمود فوق العمود، بعد كده هشتغل 3 فراغات، بالشكل ده. بعد كده هشتغل عمود فوق كل عمود. زي ما احنا شايفين كده خطوات سهلة وبسيطة. بعد ما اشتغلنا ال9 عواميد هنشتغل فراغين زي ما عملنا في الجزء ده، عملنا 9 عواميد، بعد كده فراغين، بعد كده 3 عواميد، فراغين، بعد كده 9 عواميد. عندي ده شكل الوردة اللي هو 9 عواميد، فراغين، 3 عواميد، فراغين، 9 عواميد، بعد كده 5 فراغات. دي كده الوردة. عندي هنا ده الفرع اللي هو فرع ورقة الشجر، عندي هنا دي ورقة الشجر زي ما احنا شايفين كده. بعد كده في وردة 9 عواميد، فراغين، 3 عواميد، فراغين، 9 عواميد، يبقى ده شكل الوردة. عندي هنا في فرع زي الفرع ده بالظبط، ده كده فرع ورقة الشجر، وعندي دي ورقة الشجر زي ما احنا شايفين كده اتجاه ورقة الشجر، وعندي دي برضو ده شكل الوردة 9 عواميد، فراغين، 3 عواميد، فراغين، 9 عواميد زي ما احنا شايفين كده في الشكل التاني. هيبقى شكلها واضح في القطعة التانية. عندي هنا الفرع وعندي هنا ورقة الشجر، وعندي هنا ورقة شجر نفس الكلام. عندي هنا فرع الوردة، وعندي هنا ورقة الشجر، وعندي هنا ورقة الشجر، ودي الوردة، وعندي هنا وردة، وعندي هنا وردة. السطر اللي بعد كده هنشتغل بدل ال5 فراغات هنشتغل 6 فراغات، عمود سلسلة عمود. السطر ده سهل جدا، ده السطر رقم 22. انا عندي هنا 6 فراغات زي ما احنا شايفين، عمود سلسلة عمود. عندي هنا هشتغل 5 عواميد كده، اول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، بعد كده فراغين. وقلنا لما بنشتغل سلسلة بنسيب غرزة من تحت. هشتغل في الجزء ده عواميد، يبقى 7 عواميد كده، اول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع. بعد كده هشتغل فراغين، وهشتغل 5 عواميد، اول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. بعد كده هشتغل 7 فراغات. بعد ال7 فراغات هشتغل نفس الخطوات، هيبقى 5 عواميد، بعد كده فراغين، 7 عواميد، فراغين، 5 عواميد لنهاية السطر. ما بين الوردة والوردة في 7 فراغات زي ما احنا شايفين كده، 5 عواميد، فراغين، 7 عواميد، فراغين، 5 عواميد. ده كده في إطار الوردة. ما بين الوردة والوردة في هنا 7 فراغات، 1 2 3 4 5 6 7 زي ما احنا شايفين كده.
وده زي ما قلت لكم ده الخط الفاصل بين الجزء اللي هنا والجزء اللي هنا. السطر اللي بعد كده هنشتغل 5 فراغات، 1 2 3 4 5. هنشتغل 5 فراغات، عمود سلسلة عمود. في السطر ال23 انا عندي هنا 5 فراغات، بعد كده 9 عواميد، بعد كده فراغين، 3 عواميد، فراغين، 9 عواميد. ما بين الوردة دي والوردة دي في هنا 5 فراغات. هنيجي نكرر، هنشتغل 9 عواميد، بعد كده فراغين، بعد كده 3 عواميد، فراغين، 9 عواميد، وبين الوردة والوردة في 5 فراغات. كده أول عمود من ال9، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع. غرزة فوق كل غرزة. بعد كده فراغين، كده الأول، التاني، بعد كده 3 عواميد، كده أول عمود، التاني، التالت، بعد كده فراغين، فراغ، التاني، بعد كده 9 عواميد، كده العمود التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، بالشكل ده. وهنعمل 5 فراغات زي ما قلنا بين الوردة دي والوردة دي، أو بين الزهرة دي والزهرة دي في 5 فراغات في السطر رقم 23. عندي في السطر 24 هنشتغل 5 فراغات، 9 عواميد، 5 فراغات، 9 عواميد، وهنيجي نشتغل الجزء اللي هو ورقة الشجر التاني. يبقى عندي في الزهرة هنشتغل 5 فراغات، 9 عواميد، 5 فراغات، 9 عواميد. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا 5 فراغات، 1 2 3 4 5، 9 عواميد، بعد كده 5 فراغات، 9 عواميد. طبعا غرزة فوق كل غرزة. لما بنعمل سلسلة بنسيب غرزة من تحت، وعندي هنا عمود فوق كل عمود. عندي ما بين الزهرة اللي هنا والزهرة اللي هنا، او الوردة اللي هنا والوردة اللي هنا، عندي 9 عواميد، بعدهم بسيب فراغ واشتغل 5 عواميد، بعد كده فراغين، وابتدي اشتغل الوردة اللي بعدها 9 عواميد، 5 فراغات، 9 عواميد. عندي الناحية التانية انا هنا قبل الزهرة دي سايبة فراغين، بعد كده 5 عواميد، بعد كده فراغ. زي ما احنا شايفين كده انا عندي الزهرة اللي في النص قبلها فراغين، بعد كده 5 عواميد، بعد كده فراغ. يبقى الناحية دي هسيب فراغين واعمل 5 عواميد، بعد كده فراغ، واشتغل الوردة الأخيرة اللي هي برضو 9 عواميد، 5 فراغات، 9 عواميد. هنشتغلها مع بعض. انا عندي هنا قبل الزهرة في فراغين، يبقى بعد الزهرة هعمل فراغين، بعد الفراغين هشتغل 5 عواميد، كده اول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. عندي هنا 5 عواميد قبلهم في فراغ، يبقى ال5 عواميد بعدهم فراغ واحد. بعد كده بشتغل ال9 عواميد، بعد كده 5 فراغات، بعد كده 9 عواميد، في النهاية 5 فراغات.
وصلنا للسطر رقم 25. بداية السطر عندي 6 فراغات. بعد كده هنشتغل 5 عواميد، هنشتغل 5 عواميد فراغ، 5 عواميد فراغ، 5 عواميد فراغ، 5 عواميد فوق الزهرة. فوق الزهرة يبقى الزهرة الواحدة فيها 4 مجموعات من ال5 عواميد بالشكل ده. كده أول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. بعد كده فراغ، 5 عواميد. أول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. بعد كده فراغ، 5 عواميد منهم العمود ده، التاني، التالت، الرابع، الخامس. بعد كده فراغ، 5 عواميد. أول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. الخطوات دي هنشتغلها فوق كل زهرة زي ما احنا شايفين كده. يبقى 6 فراغات، 1 2 3 4 5 6، 5 عواميد فراغ، 5 عواميد فراغ، 5 عواميد فراغ، 5 عواميد. عندي هنا ما بين الزهرة اللي هنا والزهرة اللي هنا، أو الوردة اللي هنا والوردة اللي هنا، عندي فراغين، 7 عواميد فراغين ما بين كل وردة والتانية. فراغين، 7 عواميد فراغين. أول فراغ، التاني، بعد كده 7 عواميد. أول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع. بعد كده فراغين، بالشكل ده. بعد كده هنرجع نشتغل 5 عواميد فراغ، 5 عواميد فراغ، 5 عواميد فراغ، 5 عواميد. بعد ما اشتغلت الزهرة اللي في النص، بعد كده هنشتغل فراغين، بعد كده 7 عواميد، بعد كده فراغين، وهنرجع نشتغل 5 عواميد فراغ، 5 عواميد فراغ لنهاية السطر. وبعد كده هننهي بالست فراغات. احنا كده خلصنا السطر ال25 زي ما احنا شايفين كده. دي زهرة، وعندي هنا ده الشغل اللي بين الزهرة والتانية، وعندي هنا الزهرة اللي في النص، وعندي هنا ورقة الشجر اللي بين الوردة والوردة اللي جنبها، وعندي دي الوردة التالتة. دول الست فراغات. ده كده السطر ال25. السطر ال26 اشتغلنا 4 سلاسل. انا عندي هنا في البداية 8 فراغات. انا عندي في بداية الوردة، انا عندي السطر الاول، التاني، التالت. السطر الاول، التاني، التالت. فالسطر التالت هو نفس البداية، 8 فراغات وبعد كده 15 عمود. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا 8 فراغات، 1 2 3 4 5 6 7 8، بعد كده 15 عمود، بعد كده 4 فراغات، 7 عواميد، 4 فراغات، وهنشتغل 15 عمود. ونرجع برضو نكرر 4 فراغات، 7 عواميد، 4 فراغات، وفوق الزهرة هنشتغل 15 عمود، وفي النهاية هننهي ب8 فراغات. السطر ال27 قريب من السطر رقم 26. احنا هنشتغل برضو 8 فراغات و15 عمود.
زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا 8 فراغات، 1 2 3 4 5 6 7 8، بعد كده 15 عمود. بعد ال 15 عمود انا عندي هنا 4 فراغات في السطر رقم 26. في السطر رقم 27 هنعمل 5 فراغات، 5 فراغات، بعد كده 5 عواميد، بعد كده 4 فراغات. يبقى 5 فراغات، 5 عواميد، 4 فراغات، ونرجع نشتغل ال 15 عمود. احنا كده اشتغلنا بعد ال 15 عمود في 5 فراغات، بعد كده زي ما احنا شايفين 5 فراغات، 5 عواميد، 4 فراغات، بعد كده اشتغلنا ال 15 عمود. بعد ال 15 عمود هنشتغل 4 فراغات، وبعد ال4 فراغات هنشتغل 5 عواميد، وبعد ال5 عواميد هنشتغل 5 فراغات، بعد كده هنشتغل ال 15 عمود. هنشتغل 15 عمود فوق ال 15 عمود، وهننهي ب8 فراغات. احنا كده وصلنا للسطر ال28، والسطر ال28 ده هنكمل بيه الوردة. يبقى كده ده اخر سطر في الوردة. الوردة ليها كام سطر؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. احنا دلوقتي في السطر ال13 اللي هو اخر سطر للوردة. انا اشتغلت في البداية 9 فراغات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هشتغل 5 عواميد، بعد كده فراغ واحد، 5 عواميد علشان نقفل الوردة. انا كده اشتغلت بعد ال9 فراغات 5 عواميد، فراغ 5 عواميد زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هنشتغل 6 فراغات، 3 عواميد، 6 فراغات زي ما احنا شايفين كده. احنا بعد ما خلصنا الوردة الاولى عندي هنا ورقة الشجر قبلها 6 فراغات، عندي هنا 3 عواميد في النص، وبعد ال3 عواميد في 6 فراغات. يبقى كده انا كملت ورقة الشجر اللي بين الوردتين. هنيجي نكرر 5 عواميد، فراغ 5 عواميد، بعد كده 6 فراغات، 3 عواميد، 6 فراغات، بعد كده هنشتغل 5 عواميد، فراغ 5 عواميد، وهننهي في الاخر ب9 فراغات. زي ما احنا شايفين كده انا خلصت السطر رقم 28. بعد كده هنشتغل 4 سطور او 6 سطور على حسب ما انت هتشتغلي العمود سلسلة عمود. يعني لو اشتغلت هنا 4 سطور هنشتغل هنا 4 سطور، لو اشتغلت هنا 6 سطور هتشتغلي هنا 6 سطور. هكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا بعد ما خلصنا الورد اشتغلنا 4 سطور عمود وسلسلة، 1 2 3 4. بعد ما اشتغلنا ال4 سطور اشتغلنا نفس عدد السطور اللي احنا اشتغلناها في السطر السادس والسابع والثامن والتاسع والعاشر وال11، نفس السطور. بعد كده اشتغلنا سطرين عمود سلسلة زي ما احنا شايفين كده. دلوقتي هنبتدي نعمل حردة الإبط. طبعا قبل ما تعملي حردة الإبط لو انت عايزة أطول من كده بتطولي على حسب الطول اللي انت عايزاه. بنلف الشغل بالطريقة دي وناخد منزلقة. لو انت مش عايزة تشتغلي منزلقة بتقص الخيط وبتبتدي بعد رابع فراغ. هنسيب أول فراغ، التاني، التالت، الرابع، ونيجي هنا فوق العمود ونشتغل عمود. فاحنا هنشتغل منزلقة لحد ما نوصل عند العمود اللي بعد الفراغ الرابع. منزلقة ومنزلقة بالشكل ده كده. 1 2 3 4 هنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، ونشتغل عمود سلسلة لنهاية السطر.
احنا كده وصلنا لنهاية السطر، وسبت برضو 4 فراغات زي بداية السطر. ادي فراغ، التاني، التالت، الرابع. بعد كده هنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة ونلف الشغل ونشتغل عمود. الفراغ التاني هنشتغل عمود في السلسلة، بعد كده عمود فوق العمود. بعد كده هنشتغل 5 فراغات. كده اول فراغ، التاني، التالت، الرابع، الخامس. 1 2 3 4 5. بعد كده نشتغل برضو عمود في الفراغ وعمود فوق العمود، ونكرر لنهاية السطر 5 فراغات. بعد كده نشتغل عمود في الفراغ لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده احنا وصلنا لنهاية السطر. بنسيب 5 فراغات وفي السادس بنقفله زي ما احنا شايفين، عمود في الفراغ. بعد كده 5 فراغات وهنشتغل عمود في الفراغ. بعد كده عمود فوق العمود، واخر فراغ زي اول فراغ عمود في تالت سلسلة. يبقى كده في النهاية فراغ، وبرضو في البداية فراغ. السطر اللي بعد كده هنرتفع 1 2 3 4 ونلف الشغل. هنشتغل فراغ، التاني، وعندي هنا في التالت هشتغل عمود في الفراغ. يبقى كده احنا قفلنا تالت فراغ. بعد كده هنشتغل 3 فراغات، سلسلة وعمود فوق العمود، سلسلة وعمود فوق العمود، سلسلة وعمود فوق العمود. وعندي هنا في الفراغ اللي هنا والفراغ اللي هنا هنعمل عمود. هنقفل الفراغ ده بعمود وعمود فوق العمود، وعندي هنا فوق الجزء ده هنعمل فراغ، سلسلة، وهنيجي هنا فوق العمود ونشتغل عمود، والفراغ هنشتغل جواه عمود، وفوق العمود عمود بالشكل ده. ونكرر نشتغل 3 فراغات. ادي فراغ، التاني، التالت. بعد كده نقفل الفراغ الرابع. بعد كده نعمل فراغ فوق الجزء المقفول ده، وعندي في الفراغ ده هنشتغل عمود بالشكل ده، ونكرر لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده السطر الاول اشتغلنا عواميد، بعد كده 5 فراغات، عواميد، 5 فراغات. السطر اللي بعده عواميد، 3 فراغات، عواميد، فراغ واحد، بعد كده عواميد، 3 فراغات، عواميد، فراغ واحد، وهكذا لنهاية السطر. اخر السطر هنشتغل 2 فراغ، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود في تالت سلسلة بالشكل ده. هنرتفع 1 2 3 4 ونلف الشغل زي ما احنا شايفين كده. احنا اشتغلنا 3 فراغات وبعد كده عواميد، 3 فراغات بعد كده عواميد. بعد كده هنعمل فراغ ونعمل عواميد. بعد كده هنشتغل 3 فراغات. ونلاحظ واحنا بنشتغل ان السلسلة تحتها على طول غرزة، تحتها غرزة سواء عمود او سلسلة. يعني عندي هنا السلسلة تحتها سلسلة، عندي هنا العمود، عندي هنا تحته سلسلة، العمود تحته سلسلة.
ماشي. فنخلي بالنا كويس جدا ان الغرزة تحتها غرزة على طول. بعد كده هنشتغل فراغ وعمود في الفراغ، نفس الخطوات بتاعة السطر اللي قبله بس مع اختلاف الاماكن. عندي هنا عواميد فراغ، بعد كده عواميد 3 فراغات، ونكرر عواميد فراغ عواميد 3 فراغات. زي ما احنا شايفين كده رابع سطر في الحردة اشتغلنا 3 عواميد، بعد كده فراغ 3 عواميد 3 فراغات، 3 عواميد فراغ 3 عواميد 3 فراغات بالشكل اللي احنا شايفينه ده لنهاية السطر. طبعا النهاية زي البداية، احنا سيبنا في الاول 3 فراغات وفي النهاية برضو 3 فراغات. اشتغلت 4 سلاسل وهنلف الشغل وهنشتغل فراغ التاني التالت الرابع، وفي الخامس هنشتغل عواميد. كده الفراغ الاول التاني التالت الرابع، بعد كده هنشتغل عمود في الفراغ. بالشكل ده. بعد كده هيبقى فراغ التاني التالت الرابع الخامس، وبعد كده نقفل في الفراغ بعواميد. فراغ التاني التالت الرابع الخامس، وعندي هنا في الفراغ هقفل بعمود، وفوق العمود عمود بالشكل ده، واكرر لنهاية السطر 5 فراغات، بعد كده 3 عواميد، 5 فراغات 3 عواميد. هو بس الاختلاف في اول السطر ونهاية السطر. عندي هنا فراغ التاني التالت الرابع، ونهاية السطر برضو هيبقى 4 فراغات. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا السطر، وقلنا عندي هنا عواميد 5 فراغات عواميد 5 فراغات عواميد، في نهاية السطر 4 فراغات زي اول السطر. السطر اللي بعد كده هيبقى تكرار للسطر اللي هو عواميد فراغ عواميد 3 فراغات. انا في بداية الحردة اشتغلت سطر التاني التالت الرابع الخامس، فانا هكرر السطر الرابع، السطر الاول التاني التالت الرابع الخامس، هكرر السطر الرابع. زي ما احنا شايفين كده احنا كررنا نفس الخطوات، عواميد فراغ عواميد 3 فراغات عواميد فراغ عواميد 3 فراغات، نفس الخطوات اللي في السطر الرابع. أنا ابتديت السطر الاول التاني التالت الرابع، بعد كده الخامس السادس زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هنرتفع 1 2 3 4 ونلف الشغل، وهنكرر السطر رقم 3. انا عندي في السطر رقم 3 عندي 3 فراغين، السطر الاول التاني التالت عندي فراغين، بعد كده عواميد. كده الفراغ الاول التاني، بعد كده عمود في الفراغ وعمود فوق العمود، بعد كده فراغ التاني التالت، الفراغ الاول التاني التالت، واشتغل عمود في الفراغ وعمود فوق العمود، بعد كده سلسلة
بعد كده فراغ، بعد كده عواميد، فراغ، بعد كده عمود في الفراغ وعمود فوق العمود، بعد كده 3 فراغات و3 عواميد. يبقى هو تكرار للسطر رقم 3. 1 2 3، السطر رقم 3. احنا كده خلصنا السطر وكررنا السطر رقم 3. زي ما قلتلكوا ده السطر الاول، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع. السطر الثامن هو تكرار للسطر رقم 2. هنشتغل فراغ واحد، بعد كده عواميد، بعد كده 5 فراغات، 1 2 3 4 5، وعواميد، بعد كده 1 2 3 4 5، 5 فراغات، بعد كده عواميد لنهاية السطر. ويبقى فيه فراغ في أول السطر وفراغ في آخر السطر. زي ما احنا شايفين كده الشكل طلع معانا زي السامبوكسات. هنرجع نكرر السطر الثالث والرابع والخامس. هكمل وارجع لكم. وما ننساش ان اول سطر عواميد وسلاسل بس. ابتدينا في شغل السامبوكسات من السطر الثاني، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن. هنشتغل التاسع والعاشر والحداشر اللي هو السطر الثالث والرابع والخامس. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا السطور زي ما اتفقنا. ده السطر الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر، الحداشر. يبقى احنا كده عملنا 11 سطر. وده شكل السمبوكسات زي ما احنا شايفين. احنا حددنا 25 مربع. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 مربع بالشكل ده. دلوقتي هنبتدي نعمل حردة الرقبة. دلوقتي أنا اشتغلت عمود سلسلة، أصبح عندي كام فراغ؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. اشتغلت سلسلة، بعد كده عمود، مش هكمله واروح اخد العمود اللي بعده بالشكل ده، واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع سلسلتين والف الشغل، واخد عمود، بعد كده سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود لنهاية السطر. يبقى كده سطرين تناقص. انا اشتغلت السطر الثالث، اصبح عندي فراغ الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع. بعد كده سلسلة، واخد عمود ومش هكمله، واخد اخر غرزة بالشكل ده، واخدهم الاتنين مع بعض. يبقى كده 3 سطور تناقص. ارتفع سلسلتين والف الشغل، وياخد عمود. يبقى كده 4 سطور تناقص. 1 2 3 4. بعد كده سلسلة وعمود، سلسلة وعمود لنهاية السطر. أنا كده في السطر الخامس في حردة الرقبة. أصبح عندي فراغ التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن. الفراغ رقم 9، سلسلة وعمود بالشكل. وهشتغل غرزة فوق كل غرزة لحد ما أوصل للطول المناسب لحردة الإبط وحردة الرقبة. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا 5 سطور من غير أي تناقص. يبقى اشتغلنا 4 سطور تناقص، 1 2 3 4 في حردة الرقبة. بعد كده اشتغلنا 5 سطور، 1 2 3 4 5 من غير تناقص. عدد السطور بالكامل 20 سطر من أول حردة الباط، 20 سطر. هشتغل نفس الخطوات في التناقص 4 سطور. هبتدي بسلسلتين واخد العمود،
التناقص سهل جدا. هرتفع سلسلتين، بعد كده هاخد العمود، بعد كده سلسلة عمود، سلسلة عمود، وقلنا ان السلسلة تحتها غرزة، سلسلة عمود لنهاية السطر. انا كده في السطر التاني اصبح عندي 10 فراغات. اشتغلت سلسلة وهاخد عمود، يبقى كده الغرزة الفراغ رقم 11. عمود غير مكتمل وهاخد اخر غرزة عمود غير مكتمل واخدهم في حلقة واحدة، واشتغل كمان سطرين تناقص. احنا كده خلصنا حردة الرقبة زي ما احنا شايفين، واشتغلنا الناحيتين بنفس الخطوات، 4 سطور تناقص و5 سطور من غير اي تناقص، عندنا 9 فراغات. ده كده شكل السطر. عندي هنا الظهر مختلف شوية، الظهر عندي سادة، الجزء اللي فوق مفيهوش شغل السامبوكسة. ده كده الظهر. عايزة تعملي الظهر كله عمود سلسلة عمود، طبعا ده بيرجع لك. انا هنا اشتغلت في حردة الباط، اشتغلت 19 سطر، وعندي السطر رقم 20 زي ما احنا شايفين كده اشتغلت 9 فراغات. انا علشان اتجاه الخيط الناحية دي فهاجي اعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9، واجي هنا واشبك الخيط. وارتفع 4 سلاسل واشتغل عمود سلسلة، 1 2 3 4، بعد كده عمود سلسلة عمود سلسلة لنهاية السطر. هيبقى عندي 9 فراغات زي الجزء الأمامي. احنا هنا نهينا ب9 فراغات. بعد ما اخلص هحط ال9 فراغات على ال9 فراغات، غرزة قصاد غرزة، واخيط الكتف. انا كده حطيت الكتفين على بعض الامامي والخلفي، واخيط غرزة قصاد غرزة بإبرة التنظيف والخيط بنفس الخيط اللي احنا اشتغلنا بيه بالشكل ده، واشتغل غرزة قصاد غرزة. لنهاية السطر. انا كده خيطت الكتفين. انا عندي الجزء ده هو ظهر الشغل. بعرف ازاي ان انا احدد الظهر من الواجهة؟ بتبصي بعينيكي على الاطراف، الطرف ده والطرف ده، فالطرفين الناحية دي بيبقوا شبه بعض، والطرف اللي هنا والطرف اللي هنا بيبقوا شبه بعض، يبقى انا كده على الظهر. بعد ما خيطت الكتف هاجي هنا في الجنب واخيط نفس الكلام، غرزة قصاد غرزة، سطر قصاد سطر. بحدد بالماركر، لو هو صعب عليكي بتحددي بالماركر عشان تسهلي عليكي الخياطة بالشكل ده، سطر قصاد سطر بالشكل ده، وتخيطي بالإبرة والخيط. نفس الكلام الناحية التانية. احنا كده خيطنا الجناب زي ما احنا شايفين كده، غرزة قصاد غرزة. الناحية التانية نفس الكلام. وبعد كده عملنا 3 سطور غرزة حشو حوالين الرقبة. اشتغلنا ازاي؟ انا عندي هنا الغرز الامامية غرزة حشو فوق كل غرزة، عندي هنا برضو في الظهر غرزة فوق كل غرزة، عندي هنا العواميد الجانبية اشتغلت غرزتين في كل عمود، غرزتين في كل عمود. اشتغلت 3 سطور حشو زي ما احنا شايفين، 3 سطور حشو. هنشتغل نفس الكلام حوالين فتحة الدراع. عندي هنا العمود هنشتغل 2 حشو فوق، في كل عمود هنشتغل 2 حشو داير ما يدور. عندي هنا الغرز اللي تحت الإبط هشتغل غرزة فوق كل غرزة، يبقى العمود اللي هو بالطول هنشتغل غرزتين حشو، الغرز اللي هي تحت الإبط
هنشتغل غرزة فوق كل غرزة. برضو هنشتغل 3 سطور حشو، او على حسب عدد السطور اللي انت عايزة تشتغليها غرز حشو. وده شكل البلوزة النهائي. وده الظهر. طبعا احنا قلبنا البلوزة على الوجه، ده كده الوجه. احنا بننضف الخيوط من داخل البلوزة، بننضف الخيوط من الداخل. ده شكل الظهر. عندي هنا مقاس البلوزة، عندي حردة الإبط، طول حردة الإبط 20 سنتي، طول حردة الإبط 20 سنتي. عندي هنا نص دوران البلوزة 52 سنتي، 52 سنتي. عندي طول البلوزة من 57 ل 58 سنتي، من 57 ل 58. هنقول مثلا 57 ده طول البلوزة. طبعا الطول في ايديكي. انا اشتغلت غرز الحشو اللي حوالين الرقبة بإبرة رقم 2، إبرة رقم 2. غرز الحشو اللي حوالين الرقبة. نفس الكلام برضو غرز الحشو اللي هتبقى حوالين فتحة الدراع. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا. واللي اول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير، مع السلامة.